بسم الله بديت وعلى النبي صليت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وصفتنا اليوم راح تكون وصفة لذوي المشاريع ولكل ربة بيت، إن شاء الله راح تنال الإعجاب تاعكم، اللي هي كيكة المناسبات اللي ما تخطاش كل العائلات الجزائرية، اقتصادية وخفيفة، راح تلقاوها قطن وناجحة 100%. ترقبوا الوصفة عن قريب في القناة، إن شاء الله راح تعجبكم وما تندموش عليها. لكل وحدة اللي راهي قاعدة في الدار تقدر تستغل هذه الوصفة كمشروع أنها تنجح به وتدخل به مدخول لبيتها وتعاون روحها، وراح تنال إعجابكم بدرجة كبيرة كبيرة، وخاصة لولادكم اللي راني أنا نستعملها وشحال من يوم راني نستعمل فيها لولادي وراجلي، والحمد لله نالت إعجابهم. على جال هذه راني قلت نغتنم هذه الفرصة وما نبخلش متابعين تاعي ونعطيكم الوصفة بالكامل مع جميع أسرارها. ما تنساوش أحبتي دعم القناة بلايك واشتراك، وفي انتظار تنزيل الفيديو.